منو؟ انا. لا لا مرحبا. انا ايش استاذ؟ هلو. يمه. ها عب مو عب عبالي ذول الجهال مال المنطقة، ذول الجهال مال المنطقة. إيه؟ يعني هسه قراءة النتيجة يعني جابت نتيجة. واو فلوس. كم عم زور؟ لا هاك استاذ. هذا أول ألف. بس هذا ليش الألف مايع؟ شنو تشتغلين بكية؟ لا والله استاذ. أنت وين فلوسك؟ تضحك ما عندك؟ طبق بس طبق طبق. شنو هذا قميصك مال المرور؟ طب طب ما عندنا غلط. غسل غسل. يا هلا يا هلا زارتنا البركة. يا شو عندك انجليزي؟ الانجليزي سهل. تخلين بالك وياه. مثلا شوف ليش قلت لك هسه سهل الانجليزي؟ ليش؟ وداعت امه سهل بس بعد. نعم. شوف هسه مثلا عندك الطماطم. نعم. شو اسمه؟ طماطيتو. نعم استاذ. البوتيتا بتيتيتوز. والخيار خياريروز. سمعتي؟ يعني سهل بس مجرد نضيف له ريوز. بس شنو هاي استاذ؟ بس احنا طفرتينا على هاي. نعم استاذ. وانا ما اعرف شنو الحكي بيناتنا. المهم اقول لك شوف هذا انجليزي. نعم استاذ. والانجليزي سهل مثل ما قلت لك. هسه مثل هاي البنية شو نسميها؟ بونيزو. شو اسمها؟ بنيزو. بونيزو. وهذا الولد شو اسمه؟ ولديزو. ولديزو. عافية عافية انت شاطرة. انت مكانك مو هنا. بامريكيكوس. استاذ احنا عندنا هاي مو هاي. هاي. استاذ هي عندها بس هاي وهاي وهاي. ها شوفي هذا شنو هذا؟ هذا معلم جاي يشرح. جاي يشرح على السبوره، وين هذا الدكتور يوزر قاعد في الكتاب يزو. نعم استاذ يزو. استغفر الله واتوب اليه يزو. نعم استاذ. شوفي هذا معلم. نعم. شوف هاي شواربه؟ هاي كارته بالخمسة. نعم. خوش بس انا المهم هذا هنا مبين. نعم استاذ. ما يراد له شيء هذا. هذا باصر عندك لازم تقعدين بالبيت باص وتكتبين كتابه على مود تحفظين خوش. هاي هنا شو يقول له؟ don't eat you وما اعرف الباقيات غلس. المهم حفظتيها مو؟ اي نعم استاذ. سهل سهل. do not كبر الهلوجه تحجي. شوف don't not. نعم استاذ. واو واو واو. نعم خوش. نعم. شوف ما تشوف باصر السخمه. استاذ عنده هاي وهاي. قلت لها يا شباب قلت هاي وهاي. شافت الصور وتقول لي هاي وهاي تريد تستغلني لان شافتني عداني زين ادرس. المهم هاي شنو هاي؟ هاي انا حاكي وياك انت يا الفطير. شوفي هذا شنو؟ قلم. قلميزو. قلميزو. بطلميزو. بطلميزو. خوش لا ببس احسن. مساحيزو. عفيه قامت تفتهم. اي مقطاطيزو مقصيزو. وليش وضعنا صارت كلها بالطيزو. المهم مقطاطيزو. كيف تعطيني مجال. شوفي الوانيزو. ليش تغششيها؟ شو اسرع اجيك هنا تطلع الشيطان. يلا باي. هاي ورقة. نعم استاذ اسمها ورقيزو. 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 ايزو. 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 اي المهم شوف هاي شنو؟ شوف كيكيه. كيكيه. وش اسمها هي؟ هاي باكر اذا جتك المعلمة وسالتك بالامتحان. اي هذا شنو هذا؟ رقيزو. رقيزو. اي صخمناها ولطمناها هيزو. لفيزو. لفيزو. موتينا على لين نشبع بطنك. لا استاذ رجع ذيك حد. هاي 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 ما قاطع من يمك. اليوم تعشيتين. شنو هاي تحب لك؟ كانت عليا طيبة. الاكل تخربون علي بس قرايه لا مو؟ جايب جايب كانك سلب وحسيان. هاي عسل. عنده هاي. ها هسه فهمت الانجليزي؟ نعم استاذ. ها شو اسمي؟ سوي لي مجال خليني اقعد تعال اقعد هنا مكاني. قومي قومي. يعني امك. استاذ وخر شوي. جابت لنا وحده تحكي انجليزي. وانت ايش عندك؟ رياضيات. عندك رياضيات؟ اي. هاي هنا مسألة. اي. مسألة سهلة. اشترى ليث دراجة هوائية بمبلغ 750 دينار، واشترى مصطفى سيارة بمبلغ 850 دينار. نعم. ما المبلغ الكلي؟ يعني شو يريد هذا بالرياضيات؟ ودعباله مصطفى غبي بس ما يدري بيه اكبر ذكي. سمعي، يريد يجمع له المبلغ مال فلوس الدراجة وفلوس السياره. خوش؟ هاي منا فلوس السيارة وهاي منا فلوس شنو؟ دراجة. دراجة نجمعهن، ويريد المبلغ الكلي. يعني شنو؟ خلينا اقيسها بعقلي. المبلغ الكلي، المبلغ الكلي 5080 50 50 60 70 80 40 55 43 50 50 84 83 50 60 80 90 100. ايش طلع استاذ؟ ها ايش طلع؟ هي الدراجة اللي تلقاها 500. مو هاي من الرمبص الغالية. استاذ شوفي باعي، هسه افتهمتي؟ عرفت المبلغ؟ 550 660 760 890 599,000 وزائد 900. قامت تخربش. بس عندي شو عاد غيرها؟ اي بس الدراجة هي صفت ب 350 اللي مجفتة. السيارة ام دايمة. فضيني. يلا استاذ سوي لي فيه. في؟ اي. انا طاير عليك فيه. زائد ما ردت. 4 في 4 يساوي 8 8. 4 في 4 8. راح ينطبع الكتاب بخلقتك. قوم قوم كرتين حاصل فاصل لسان اطول من عمرك. يلا وانت ايش عندك؟ عندك هاي. هاي بس ايش عندك بالامتحان؟ خوش، اسمع، هاي اسمها لماذا لا يقع الجدار؟ قل لي ليش ما يقع الجدار؟ لان مسوينه مسلح. خوش؟ مو جايبين مخلفه كنك، بس اشمر الحصوات والرملات وطفر يريد يحل. خوش؟ اسمع هذا شو يقول. سليمان ولد يافع ذكي يفكر دائما بما حوله ويسأل. في يوم من الأيام كان سليمان يساعد أباه على بناء الجدار في البيت، وكلما ناوله لبنه نظر إلى الجدار وأخذ يفكر. هاي هنا ناوله لبنه، مو طابوق جمهوري، يعني حقه ذا ما يوقع الجدار. افتهمت؟ الحمد لله والشكر. لماذا لا يقع الجدار يا أبي؟ هاي هنا هو سئله، سليمان سأل أبوه لأن أبوه خلفه. فابتسم أبوه وقال: يا ولدي، عندما تكون اللبنة وحدها فلا قيمة لها، ولكنها عندما تستند إلى اللبنة التي تحتها وتحمل اللبنة التي فوقها وتتماسك مع التي بجانبها منها وهنا وهنا، يصير الجميع قوة فلا يقع الجدار. هسه شنو الحكمة من هاي؟ الحكمة يا خال. إيه؟ يعني خال أساس. خال أساس؟ إيه. لك أنت غبي؟ الحكمة منها؟ ترى ليش كذب عليك يقول لك على مود واحد يساند الثاني؟ الحكمة من عندها جايبين اسمنت مقاوم. افتهمت؟ الحمد لله والشكر. مو الاسمنت العادي. اي. هسه بعد عندك شيء غيره؟ اي هاي وراها. ايش عندك؟ اما نشتري. انا غاسل ايدي منك يا فطير. بيك استاذ. شوف هاي. هاي ما تشلب. اي هاي. شوف هاي ما تشلب. شوف من مآثر اجدادنا. اي. اجدادنا الله يرحمهم. كلنا نقدر الفعل الحسن ونعجب به ونشكر. ما شباب هاي السوالف ترى كلها كذب. بس اسمع لي. الالف. باكر اذا ما تجيبه ماكو الزر. اذا ما جا الالف شو يسوي؟ يما ما هذا ينسحب هيجي. يما قوم قوم وراك. يلا وتشوفون هذا المسدس؟ نعم استاذ. افرغه على راسكم والله. قوم افتح الباب. لا انت قعدي قعدي. استاذ انا علمت عندي. اطقك بالمسدس. هذا المسدس هذا جايب الف؟ تعال. شوف هاي ايش عندك؟ هاي باكر بيها امتحان؟ انت شنو هاي لابسه على راسك؟ كيس مال زبالة؟ شنو استاذ كيس مال زبالة؟ اقول لك انت ليش تضحك علي؟ انت احسن من عندي؟ اقعد اقعد هسه جاي. يلا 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 وينك؟ وشنو هذا الكليس مالتك كله نغف؟ شبره هيجي؟ لعبت روحتنا. يلا يلا. هاي شرف المهنة، يعني العيب يا عيب، يعني الشغل مو عيب، افتهمت؟ تم السحق. تم السحق ما صار الله يرحمه، باكر الفاتحة. سهلة يسموها شرف المهنة. يعني الشغل مو عيب، تشتغل بلديه، تشتغل شيء والعالم تحكي عليك، ما لك شغله. اسمع. هذا ابو الغاز مشغل النغمة، تقول يحب القناة وخاف يخسرها. اسمع هاي يقول لك انا في الصبح تلميذ وبعد الظهر نجار. كذاب. هو مبين كذاب، هذا يمشي دروبه علينا، بس ما يخالف، انا بدي اعلمكم على مود اريد اخرج جيل بي خير بي خير. خوش دعوات، بس اسكت اسكت، انت مبين وقع بعد كل يوم يجي. واسكت حقك في ريحك يوميا يجيني. قبل اليوم ميت من الضحك علي، هسه يجيك الدور. شنو؟ اسمع اسمع، انا في الصبح تلميذ وبعد الظهر نجار، في القلم والقرطاس وزميل والمنشار، بمثلي تخطب الدنيا بمثلي تعمر الدار، فللعلماء مرتبه وللصناعه مقدار، انا للوطن غالي فداء وطيار، وزرع وحدات شنو؟ وزراع وحدات شنو؟ اسمع وقف وفنان وبحار. ايش طلعت هاي؟ لو واحد من عند اللون طلع سبع صنايع والبخت ضايع دار فرق. هسه افتهمت انت؟ لا. خمسين. ما ترجع. اقول لك. انت بعد. ايش عندك؟ ليش ما عندي؟ ايش عندك بعد؟ يمه يمه يمه. يلا قوم قوم قوم. حكينا هذا مسدس. زين كتابه. ها. حكيني. صير هناك. انا بس اقعد. باع لهنا ووصلنا للنهاية. شوفونا يلا يلا، ليش عبد بالكتاب علي؟ والله موتكم. تعال.